عليكم، محمود بيطار اخواتي، رجعنا لكم. حبيبي كثير سعيد بشوفتك. شلون شفت السويد؟ السويد كثير حلو، اطيب شيء الشاورما. كذب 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 كتفي لحد هلا شغال. وطن حنون. خلص. Tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting of me. مرحبا اخواتي، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا كلكم تمام. اليوم في عنا حلقة جديدة، اليوم في vlog جديد، vlog جديد. اليوم نازلين لنشوف محمود بيطار ومحمود العيساوي، انا ومحمد العبدو، خالد العبدو، وعدي TV. كلياتنا نازلين شلة هيك YouTuber جميعا، نازلين منشان ننزل نشوفهم، وكتير متحمسين صراحة. وصلنا فترة يعني هيك عم نستنى هاي اللحظة هيك. واجا محمد من فنلندا هو واخوه خالد. فنلندا اخوي، فنلندا فنلندا فنلندا، جايين من فنلندا منشان ينزلوا كمان يشوفوه، منشان نجتمع كلياتنا هيك سوا كمان. ليكم خلونا وخلوكم معنا، رح يكون vlog بجنن سويا. اخواتي رجعنا من جديد، وهلا نحن قاعدين عم نستنى بدها تجي من هون هيك. ليكو عدي، ليكو خالد، ليكو كذا، عم نفحص الجميع انه معنا كلهم موجودين. في حدا ضيع بيناتنا يا جماعة الخير؟ انا ضيع شيء؟ لا شلون مجنون انت شيء. وبس نوصل لهونيك بنرجع نحكي معكم، بس بشرفك يا زلمة. طب بشرفك، طب ايه قاعد عم تحضر الفيديو ماشي، وما عم بنقصك شيء، ما عم بزيد لك شيء، يعني طب انزل طق لك like وخلص انتهت القصة، وحط لي تحت ال comment يعني اني اتابع. لا خلص بلا بياخ، بس عن جد يعني انزل طق لك like يا زلمة. طب احكي لهم كلمتين الثاني. حطوا له لايكات، يعني شو خسراني والله بيتابع حاله كثير كثير like، بس بتعمل هيك للكبسه بيطلع لك يعني. ايه يعني بتطق لك كبسة معلم، ما بكلفك شيء، بكلفك 10 كرونات ان شاء الله بالمستقبل القريب. وبس نوصل نرجع لكم بشرفك يا زلمة، ويلا سلام. تررت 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 تررت، ايه اجري ولا على دلعونا وعلى دلعونا، bye bye الغربي الاثنين خجولين هونا. ايه تررت على دلعونا وعلى دلعونا، bye bye الغربي الوطن حنون. خلص خلص، يعطيكم العافية وشكرا، تصبحوا على خير جميعا. السلام. هونيك محمد قاعد هونيك لانه خايف من الكلاب. لا يا محمد لا والله ما توقعتك هيك. رجعنا لكم اخواتي من جديد، وهلا اللي رح نرجع نشوف محمود، رح نرجع نشوف العيساوي ان شاء الله. رح يكون vlog كثير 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 حلو. بتمنى منكم بتمنى منكم يعجبكم هذا الفيديو، وان شاء الله كل مين بيجي من طرف العيساوي ومن طرف مين ما كان، تحية كثير كبيرة لكم. كثير مبسوطين بهي اللحظة انه رح ننزل نشوفهم. هلا شوي شفناهم العيساوي لمحمود، ورح نرجع نشوفهم من جديد، وترقبونا وخليكم معنا. محمود بيطار اخواتي، رجعنا لكم من مول اسكندنافيا، من مول اسكندنافيا وجمع عيسى. بس ليك بس شلونك محمود؟ هلا بالولد، هلا. Okay. مرحبا اخواتي، كيف اخباركم؟ هاي محمود العيساوي كمان. اخواتي، هاي من تعليقات محمود العيساوي. بعد صار لي فترة علي معجزكم الكاميرا رح شوي. نشوفه. علي الكاميرا شوي ابو الشيخ، عليها. واساس صار لي فترة كمان بدنا نشوفه ومدري شو، واخيرا التقينا فيه. حبيبي كثير سعيد بشوفتك. شلون شفت السويد؟ سويد كثير حلو، اطيب شيء الشاورما، انا من اللي ساعة بحكي بس. بدي اكل شاورما والله لعيونك. حبيبي والله. حبيب قلبي. كثير سعيد بشوفتك. انت YouTuber ها؟ بالتوفيق. نحن فريق واحد، انا ومحمد وعدي، نحن فريق واحد. بالتوفيق. حبيب احلى شباب. حبيب قلبي. وبتمنى من الكل تحطوا تحت كلياتكم توصيل محمود العيساوي للمليون، كلياتكم حبايب قلبي. السلام جميعا، وتحية لماما وفاميلي جميعا. حياتي لك. مرحبا اخواتي، كيف شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا كلياتكم تمام. هذا الشاب صاحبه لبيطار، بتشوفوه معه بالفلوجات، الشاب كثير محترم، الشاب كثير كويس، الشاب اللي اذا بتتذكروا من قصة اللي لما تعالجت كتفه، طوب كتفه، يعني طلعت القصة لا ما يكذب، كذب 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 كذب. كتفي لحد هلا شغال، لحد هلا مخلوع. هلا مخلوع، ولا ولما صلى له علي زاد الخلع بزيادة يعني. احلى شاب كمان كثير كثير كثير، كمان رح تشوفوا اسمه تحت كمان بالوصف. بيع ذره. ليك محمود. بيع فجل. كمان شاب لعيب باتيناج كمان، ما بعرف اذا في له فيديوهات عندك؟ لا ما عندي فيديوهات، انا ما بنشر، بس بلعب، ما بصور مقاطع كثير. طب يا جماعة روحوا لعنده على الفيس، شجعوه شجعوه يسوي فيديوهات عن الباتيناج. طيب والله يعني بيلعب لعب حلو يعني، ما بعرف بدك تصير تنزله. يلا. بحط لكم اسمي على الفيس تحت. Okay اسمي تحت. السلام يا جماعة. هلا انتم ليش لا طلعوا هيك وتقولوا نحن منا مشاهير؟ نحن مشاهير، بس المشكلة ما خبرنا متابعينا بانه نحن. ايه صح، وهي غلطة. تواضع. تواضع. فقط تواضع. اخوات رجعنا من جديد، وهي لقينا واحد من معجبيني. شو بتحب تقول لي هيك انا؟ فيلمي ما يدار. فيلمي ما يدار لك؟ شكرا شكرا شكرا. I love you، يعني بحبك يا بعد قلبي. ورجعنا لكم من جديد اخواني. هلا نحن قاعدين بالمطعم عم ناكل سوا من شان بعد نروح على البيت. كان نهار كثير حلو، قضينا وقت كثير حلو، عن جد. وبصحتكم كمان خرجوا، ما بعرف اذا مبين عليكم، والله بتذكرني بايام سوريا. نظامي بتذكرني بايام سوريا، الكباب والخبز والشغله كثير حلوة. So yeah، رجعنا لكم اخواتي، وهلا خلصنا من محمود وعيساوي. والله العظيم، والله العظيم يعني شيء شيء كثير حلو عن جد، يعني شعور كثير حلو. انا مبسوط كثير كثير. اي والله. شو بتحب تقول لهم يا حمودي بس نسكر بحب اقول لهم اكيد كلياتكم ادعموا البير، يلا وصلوا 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 لل 5000 مشترك. البير الشاب بيستاهل كثير كثير، عم يتابع حاله كثير كثير. فاول شيء كمان بدي اتشكر كل شخص اجى من عندي عم يدعموا للبير، شكرا لكم. تحية كثير كبيرة لكم من القلب جميعا. تحية لاخوة العبده كلياتكم، انا بعتبركم اخوتي كلياتكم. فالبير عم يتابع حاله كثير كثير وبيستحق الدعم، ادعموا. بقول لهم تحية كثير كبيرة لكم والسلام جميعا. وهيك اخواتي انتهى ال vlog لليوم. لا تنسونا بال like، بال share، بال comment، بال subscribe. رح نورجيكم شو صورنا هسه كمان، وبتمنى ان شاء الله يكون عجبكم ال vlog لليوم. التقينا اليوم بمحمود العيساوي، التقينا اليوم بمحمود بطال، كان كثير حلو. بتمنى مثل ما قلت لكم من شوي تحطوا لمحمود العيساوي حملة توصيل محمود العيساوي للمليون، وحملة توصيل محمود بطار للمليون. ولا تنسونا بال like، بال share، بال comment، والسلام جميعا. I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the van. Legacies, family, wait and see, look like a panda. Going out like a Montana, honey killers on the helmets. Legacies, family, wait and see, family. Pockets full, Danny, selling ball, candy.